السلام عليكم خوتي، شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ انا راكم زين الناس الكل. اليوم معنا فيديو جديد كيفاش تخدم موتير هذاتي نتاع climatiseur، هذاتي مروحة هذاتي نتاع climatiseur monobloc هاك اللي دم فيه l'axe نتاع double، فيه axe خارج منه وفيه axe خارج منه، كان فيه double مروحة، مروحة كانت منه مروحة كانت منه. هذا نتاع climatiseur راكم monobloc اللي يركبوا في الحيط، فهمتي؟ النوعية l'ancienne اللي قدم مصل هذا كيفاش نستغلوا منها؟ احنا حابين نستغلوا منها كيما عملنا في الفيديو السابق هذاك، كيفاش قدمنا موتار ذاتي وقلنا باش نعملوا منها حجرات زي هذا هيك نبردوا بينهم سكاكين تاع العيد مثلا، تبرد بيه جزار يبرد بيه سكاكين في الدار، تبرد بيه سكاكين، تبرد بيه tournevis français مثلا، تبرد هيك، فهمتني؟ هذاك هذيك يا خويا كيما شفناها في l'installation الاولى في الفيديو السابق، معناتها اللي عملناه على الموتار هذاك، كيفاش عملنا ال branchement électrique نتاعه موجودة، معناتها ساهل مال ال branchement ديما كيما قلنا. واي موتير اسمه نتاع climatiseur ولا موتار غسالة باش تلقى فيه 4 ولا 5 خيوط ولا 6 ولا اليوم معروفين، معناتها نعرفكم ما نوع الواحد. هذاك مثلا الموتار تاع climatiseur l'ancien فيه سيدي اظنتي زوز خيوط، 3 خيوط وكل اظنتي 3 خيوط، 3 خيوط وحيد باش يمشي commun اللي هو الازرق، الازرق باش يمشي commun، وعندنا النوع اسمه القهوي هذاتي اللي هو ال gris مربوط فيها خيط gris اللي كنشوفوه هذاتي، هو هذا باش يمشي condensateur، خيط ال gris هذا باش يمشي condensateur، وخيط اخر فما واحد اخر gris حتى هو باش يمشي condensateur، فهمت؟ زوز خيوط هذا condensateur، وعندنا حتى الخيط هذاتي ماشي condensateur، 3 خيوط ماشي condensateur، نلغوا منهم خيط، احنا ما نعملوهمش 3 هذا، نلغوا منهم خيط، نلغوا هذاتي مثلا هذا ما نسحقوش، نلغوا منهم خيط. باه اش قاعد لنا القهوي هذا وال gris. باه هذه ال fiche نتاع courant، هذه ال fiche نتاع courant انا عدينا لها هني bouton، هني bouton معناتها باش تخدم وتقص، داخل منها phase و neutre، من هني زوج خيوط phase و neutre، واحد من ال phase ولا ال neutre تقصها في الوسط وتعديه من ال bouton هذه من هني، تعدي خيط من هني وتخرجها منه، والاخر يتعدى طول direct ما تقصاش، يتعدى طول ولا يولي قصاص هني. ولا تحب ما تعملش bouton هذيك ما تعملش، عادي fiche طول direct phase و neutre طول. باه ال phase كما قلنا اللي هو هذاك القهوي، هذا القهوي هذاك هو باش يتعدى مع الازرق commun، يتعدى مع الازرق هو commun. باه commun هذاك متعدى معاه شيء، عندو منها خيط مثلا خيط نتاع ال ventilateur هذيتي، عندو معاه خيط commun طول، وزوز الاخرين وزوز الاخرين عندهم condensateur سهلة ماهله. اهو هذيك الخيط الاول تعدي ال condensateur، وهذا خيط الاخر تعدى اللي هو commun طول نعدو معاه حتى شيء، وهذا خيط الثالث قلنا عليه يتعدى كيف كيف ال condensateur كما عملنا في الفيديو السابق. نترجعوا الفيديو السابق كيفاش خدمنا المونتير هذاتي، سهلة ماهله ال branchement تاعها سهلة برشا. باه وكيفاش تعمل مثال الحجرة هذه باش تركبها في بلاصتها، خاطر باش تلقى مثال الحجرة هذه تعدى فيسا، الحجرة هذه ما تحكمش، تعدى تمشي لل tourneur، تمشي لل tourneur تهز لك كعبتين rondelles كبار، ولا يخدم لك هو من عنده، هو يخدم لك كعبه rondelle زي هذه، قول راني باش نخدم بهم حجرات زي هذا، وتهز الموتير بالطبيعة باش يخدم لك على l'axe هذا، يخدم لك l'axe هذا، هو يعرف خدمته، يخدم لك حيده زي هذه اللي هي باش تدخل في الحجرة باش تبقاش الحجرة تمشي وتجي، تبقى ضابطه معناتها، ضابطه فميكا اللي هي باش تشد هيك تموت فميكا معناتها ما عادش تتحرك، ها ما عادش فيها جي، يحطها لك معناتها ضابطه 100% ما عادش فيها جي. وال rondelle الاخرى باش يعمل لك فيها frein، باش ينقص لك في l'axe ياكل فيها ريحه على قد ال diamètre ال clou هذا، ال rondelle هذا معناتها ها تولي ما عادش تتعدى للاخر، ما توصلش للاخر. يعني فما frein هني، هني فما frein. خاطر كلا في l'axe هذاتي كلا منها حكاية مليمتر ولا 10 مليمتر، ولا ترنكتها الشيره هذيك من هني خشينه وهذه جويده، تولي ال rondelle هذه ما عادش تتعدل تاني، تولي ال rondelle هذه ما عادش تعدل تاني، تولي تعدي فيها الحجره. ها حط الحجرة بتاعك وتموت فم، ها عادش تتعدل، وتبيعها تبدا فيها filetage باش تكبس ال clou بتاعه، هو يعملها ال filetage هذاك، filetage هكا يعمله هو، حتى كان ما فيهاش من الاول. مثال فيها واحد يخدم لك filetage، يعمل لك clou وتكبسها ب clou molette. هذا بشر الواحد يسحقها معناتها في خدمته اليومية، يسحقها باش يبرد بها تورنفيس، يبرد بها سكاكين، يبرد بها اي حكايه. حاجة سمحه ياسر، معناتها لابد تكون عند صناعية كليكا، فهمتوا؟ بود هذيك يخدم بها عند الناس كليكا، يكبسها مليح. والحجره تدوم ياسر، الحجرة يحب لها باش تذوب، الحجرة هذه معناتها تدوم لك، تعيش معاك مده طويلة ياسر. ها اكبسها هيك. موتير هذاتي هانك شفتوه متاع climatiseur، عملت لها ني support حديد زي هذا، وعملت لها لوحة ملوطه على ال vibration باش ما يقربعش ال vibration. حاجات معناتها سهلة ياسر، تعمل لها support حديد فكسي بيه الموتور هذا، معناتها تعمل لها لوحة ملوطه على ال vibration انت باش ما يبقاش يقربع، باش يبقى ديما فكسي في البلاصه، ما يبقاش يتحرك ياسر. وتخدم fiche نتاعك هاي، هذا ال bouton، ما قلنا ال bouton هاي هني، ونحطو البريد، بسم الله. هاي هذه ال bouton، bouton على جنب هذيك، فما bouton هنا على جنب قلنا هي هذه، اللي هي هذه bouton. ها باهي، هاي سيدي. مثلا عندنا تورنفيس هذا خايب، راس نتاعها مضروب ولا حاجه، ابا يبردوه اهو. ها ولا عندك سكينة باش تبردها ولا حاجه، برد السكينة نتاعك هيك. ها هذه خسارة يس. هذيتي حجره، حجره هذيتي خشينه شوي، وفوق الحجرة هذيتي رطبه. بعد ما تخدم مثلا حاجة كاسحه ياسر تحطها على هذه، بعد تمشي على الرطبة هذيتي. هذه نتاع سكاكين، ننصحك بالحجره هذيتي الزرقاء هذيتي، هذه نتاع سكاكين هذه، وهذه نتاع حاجات خشينه زي تورنفيس، زي burin، باش تخدم burin مثلا مفطز هذاتي خويا، باش تخدم مثلا burin هذاتي مفطز، اخدموا burin على الحجرة هذه. حاجة سهله، حاجة سهلة على الاخر. نظف النفيس نتاعنا جوا باهي. ها واسع بالك. حاجة باهيه، حاجة ممتازه. هذه تنصب بعدين، تاخذ مخبوش، تاخذ كل شيء، تعطيك حاجة سمحه ياسر. ما شاء الله ماضي. تقص ال bouton تاعك، بعدين يتغلف الخيوط تاعك هذا تتروطون، تعمل لها حكه زي هذه، انا كيما عاملها هني، حكه زي هذه هيك، تحط فيها ال branchement électrique نتاعك وتغطيها بعتالي بغطاء، وكا هو سيدي. والسلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله افدناكم في الموضوع هذاتي، موضوع اقسم بالله يعني مشروع هذاتي، خاصة في العيد هذا مشروع، معناتها كل واحد معناتها باش يسن سكاكين ولا حكاية، والله مشروع هذاتي، مشروع معناتها لا كان للصناعيه ولا البشر العادي يحب يخدم راحته، كل واحد وفكرته في المشروع هذا. والسلام عليكم.